سمعت انه مشروب شتوي وبينعمل بدقيقتين بس، وابدا ما ترددت اجربه لانه مكوناته جدا بسيطة، بتدفي القلب وبتشهي، فلازم انكم تجربوه. قومي حضري لهم اياه فورا ومتعيهم باطيب طعم. فتابع معي الفيديو للاخر، بس قبل ما نبدا الفيديو ننزل على التعليقات ونصلي على الرسول، اكسب اجر انا وانتو. like و share للفيديو قبل ما نبدا، بكون كتير ممنونه لكم. ونقول بسم الله ونبدا. بدلة القهوة ضفت 3 معالق من السكر، معلقه كبيرة من قهوة سريعة الذوبان، نص معلقه صغيرة من القرفه، ونص معلقه صغيرة من حبهان مطحون. بضيف على المكونات لتر واحد من الحليب سخن بيغلي غلي. بسكر الدله وبترك الدله مركون شي 10 دقائق ربع ساعة لتتركز عندي كل هالمكونات مع بعض. طيب ملك، بصير نغلي كل هالمكونات مع الحليب ونقدمه؟ صدقوني يا جماعة انا جربته قبل ما اصور لكم اياه، صعب اوصف لكم قديش في فرق بين انك تغليه وبين انك تنقعيه، مش معقول النكهات شو بتتركز. قومي جربيه فورا واستمتعي ومتعيهم باطيب طعم. وهلا مثل العادة لو وصلتوا معي لهون اكتبوا لي تم و10 على 10 يا ملك، وخبروني حتجربوه او لا.